Je corrige l'exercice numéro 6, TD numéro 3, qui concerne le développement limité pour le module Math 1 et HEC SOS, donc de l'année 2020. On considère la fonction f définie par, sur R par, donc on a la fonction f de x égale racine de x carré plus x plus 1, plus racine de 4x carré plus 2x plus 2. Vérifier que f est défini sur R. Maintenant, on vérifie et le domaine de définition tag est égal à R. Voilà. Mais, نكتب la fonction, j'essaie de voir كيفاش elle est définie sur R. Fait deux racines fonction. Oui. Mais, attends, la fonction f de x égale à quoi? F de x égale à racine de x au carré plus x plus 1. X carré plus x plus 1. Hein? Plus racine de 4x au carré. Plus racine de 4x carré. Plus 2x. Plus 2. Plus 2. La fonction est définie. Elle est définie. Si et seulement si, فما زوج حاجات لازم في وسط الرسيم يكون بوزيتيف. x مش strictement معناها بوزيتيف plus x plus 1 هكا ولا؟ et 4x carré plus 2x plus 2 يكون بوزيتيف. donc ديما نعمل ريزونمون على اللي في وسط الرسيم لازم يكون بوزيتيف. فهمنا؟ donc هما الزوز sous forme d'équation de second degré. هاد باش ناخذ الاولى والثانيه وجو دوا بروفي اللي هما بطبيعتهم بوزيتيف. هذه رقم 1 هذه رقم 2. عباره اني باش نعمل ريزولوشن تاع رقم 1 يقال 0 ورقم 2 يقال 0 وجو بروف اللي هما عندهم سوليوشن ونعوض اي فالور تلقى ديجا اللي هما عندهم سيني بركه. دونك هاد باش ناخذ الاولى تاع رقم 1 باش نمشي بالترتيب. باش ناخذ الاولى اللي هي شنو هي x carré plus x plus 1 باش نحطها ايكال à 0. j'essaie de voir est-ce qu'elle s'annule ولا لا. ما باش عندي ال a x carré plus bx ال a ايكال à 1 لنا صحيح ولا؟ وال b ايكال à 1 ايكال à 1 وال c ايكال à 1. باش نعمل دلتا نتاعي. Delta est égal à B au carré moins 4A. C'est égal à quoi? B au carré, je t'attends 1 au carré moins 4 fois 1 fois 1. Je t'attends 1 moins 4, qu'est-ce que c'est? moins 3. C'est égal à moins 3. اللي هو نيجاتيف. كتبدا دلتا نيجاتيف معناها autrement ال 1 n'admet pas de solution. Ne s'annule pas معناها. اش معناها؟ هاش ناخذ بور اكس ايكال 0 ناخذ فالور برك نعوضها. بور اكس ايكال 0 ال 1 ايكال كوا؟ عوض ال 1 اللي هي 0 تيجال 1 اللي هو السين نتاعو بوزيتيف. دونك نجم بوزيتيف اي معناها ديما بوزيتيف. معناها اوترومون نجم نقول كو اكس كاري بلس اكس بلس 1 il est toujours positif pour tout x appartenant à R. واضحه العمليه؟ وي. فوالا نفس الحكايه تو باش نخدمها للدو. دو شنو عندي انا؟ جو دو ترافاي لا ميم ديمارش. رقم 2 شنو فيه؟ مون 4 اكس كاري كيك ولا؟ وي.
x carré plus 2x plus 2. Je vais égal à 0. Je vais mettre 2 en facteur, je simplifie. On a 2x carré plus x plus 1. Égal à 0. Égal à 0. A égale à combien? A égale à 2. Ou le B est égal à 1. Ou C est égal à 1. Et delta donc. B au carré moins 4A. C. B carré قداش؟ est égal à 1. Moins 4 fois 2 fois 1. Moins 8. 2 fois 1. هذه باش تعطينا قداش؟ هذه moins 8. و 1 moins 8 تطلع égal à moins 7. 7. Moins 7 اللي هي déjà négatif. Mais في الكا voilà, donc ça revient à dire quoi delta négatif. كالعادة ناخذ pour x égale à 0 نعوض x ب 0 pour x باش نشوف السين نعوض بأي valeur. معناها pour x égale à 0 le grand 2 égale à quoi cette là le grand 2 égale à 2 هذوما يوليو زيروات وهذه هو positif. donc شنو نجم نقول 4x au carré plus 2x plus 2, il est toujours strictement positif pour tout x appartenant à R. أنا ما عنديش مشكلة ممكن ندور راسين. donc شنو نجم نقول؟ باش نقول لنا اللي f est défini sur R. conclusion تاع شنو هي؟ f est défini sur T. ما عنديش مشكل بارتي ماهيش ديفيني فيها. f est défini sur X. C'est bon? Oui. Question numéro 1. Alors, je parle, vérifier que F est bien défini sur X. Déterminer le développement limité à l'ordre de 0 plus ou 0 moins de T F de 1 sur T. معناتها في بلاصة اكس باش نعوض بلان سور تي. اعطيني توا عاود اعطيني اف دو اكس صافي. يعني كاسكو cherche développement limité تاع تي اف دو تي في 0 بلس في 0 في 0 moins. C'est F1 sur T, monsieur. لأن 1 sur T. Oui. هذه 1 sur T. هات نبدأ في 0 بلس. باش نبدأ بالديفلوبمون ليميتي de T F de 1 sur T en 0 plus. C'est bon? Mais توا لازمك تعاود تعطيني ال f دو x صح؟ D'accord. لازمك تعاود تعطيني لنا شنو en fait ال f دو عاود اعطيني ال f دو x égale à quoi هذا؟ Égal à racine de Racine de quoi? X carré plus x plus 1 plus 1 plus racine de 4x au carré plus racine de 4 x au carré, ouais. Plus 2x plus 2x plus 2. Et f de x. Donc, je vais f de 1 sur t. C'est égal à quoi? Je vais x blanc sur de 1 sur t. C'est égal à racine de quoi? 1 sur t carré. Ça, voilà? T carré. Plus 1 sur t. Plus 1 sur t plus 1. Plus 1. Mais, elle est
والأخرى plus quoi? Plus racine de 4 de 1 sur t carré plus 2 fois 1 sur t plus 2. فهمنا؟ هات نحاول نناقش باش نوحد المقامات ولا نحاول نناقش ان تروك افير به كي نحطهم الكل على نفس المقام اللي هو تي او كار تي او كاري هذه 1 وهذه باش نولي عندي تي كاري نضرب في التي الفوق بلس تي او كار او كاري صحيح ولا؟ حابين اي Ouais. Voilà. Plus quoi? Plus racine. كالعادة فعندي T ولنا 4 كيك ولا؟ Plus 2 T plus 2t au carré والأوتو au carré ها؟ وحدنا المقامات. وحدنا المقامات. هذه f de 1 sur t ها؟ اسمعني كي نضرب فوا t fois f de 1 sur t est égal. مثلا par exemple quand جات عندي 2 نجم نرد على سين دو 4 مو بوزيتيف ناخذ 0 بلس يعني ولا نبدل الكولور باش ما دونك لنا نجم نكتب 2 جست لنا اتيتر دو رومارك لنا 2 نجم نكتبها ايتيغال راسين دو 4 ها نجم نكتبها ايتيغال راسين دو 2 كاري كي باش نضرب في التي هذه نجم نردها راسين دو تي او كاري نضرب في التي راسين دو تي او كاري اي وي معناها فهمنا توا وي هذه علاش خاطر التي 0 بلس هذيك في البوزيتيف ثانيا فبعد كي ناخذ فالور نيجاتيف نشوفها كيفاش في الزيرو بلس ما عنديش مشكله معناها دونك شنو باش تولي عباره لنا باش نضرب في التي ولنا في التي توليش راسين دو تي كاري راسين دو تي كاري وي ونجم نحطهم كل فرد راسين مو هذه باش تولي راسين دو تي كاري وهذه راسين دو تي وكاري سامحني التي الكاري الداخل تي كاري تي كيما عملنا لنا بالضبط نجم تولي فرد راسين تدخل داخل تولي تي او كاري فوا كوا فوا 1 بلس تي بلس تي كاري سور تي او كاري سور تي او كاري معناها لنا ديجا عندي سامبليفيكاسيون بار تي كاري هذه تنحى وهذه باش تنحى نفس الحكايه لنا بلس راسين دو كوا هكا تي كاري تدخل داخل هذيك فوا كوا 4 بلس 2 تي بلس 2 تي كاري هذيك جو لا ديفيز سور كوا تي او كاري تي او كاري تنحى في العادة كاري فوالا je peux simplifier par تي كاري تي كاري لنا بار تي كاري هو حاجته بالديفلوبمون ليميتي لنا حتى ليش على الاوردر 2 هي فما الفورمول دو راسين دو 1 بلس تي 1 بلس او حاجه كيما هكاك راسين دو 1 بلس او عندك فورمول في لي فورمول في لي فورم يوزوال
Mais ما عنديش 1 plus i. 1 plus u à la puissance n demi. هذه عندك à la puissance alpha. À la puissance alpha يا عندي. هي قداش؟ تولي تيجال 1 plus alpha x. باهي اش تولي 1 plus n demi x معناها هيك ولا؟ 1 demi x plus 1 demi. n demi fois n demi moins 1. 1 demi moins 1. 1 demi moins 1 x au carré sur 2 factoriels. En fonction de en fonction de x سامحني خليني نصلحها دونك لان 1 plus x بعد نحطها i. 1 plus x هكا سي بون وهذه ردها كيف هذه 1 plus باش ما تصيرش كونفوزيون هذه 1 plus x هاي باهي ومن بعد plus θ de x au carré معناها كي نحب نعمل تيجال 1 plus n demi x moins 1 sur 8 هذه باش تطلع moins 1 sur 8 خاطر هذه n demi هذه moins 1 demi معناها fois moins 1 demi وعندي ديجا 1 sur 2 لأنه fois 1 demi 1 sur 2 fois 1 sur 2 fois 1 sur 2 1 sur 8 وعندي moins هذه moins 1 sur 8 donc moins 1 sur 8 x au carré au carré plus θ de x au carré اللي هي هذه شنو هي؟ راسين دو 1 plus x فهمنا حاجتي بها الفورمولا هذه باش نستعملها لنا في ديريكتومون معناها سواء تكون حافظتها ولا تطبق لها الفورمولا نتاعها سي بون نعاود نرجع معك للقناج نتاع القناة احنا لقينا تي اف دو تي كي عملنا الديفلوبمون تاعنا كل شيء لقينا تيجال راسين دو كوا راسين دو 1 بلس تي بلس تي كاري خلينا نرجع racine de 1 plus t plus t carré بعد ما عملنا simplification معناها plus quoi قلنا plus racine de quoi plus racine allez فما 4 حاجه 4 plus 2t plus 2t carré racine de 4 plus 2t plus 2t au carré c'est bon oui باهي اسمعني يعني ديما حاجتي بحاجه تبدا بالان دونك لازم نخرج 4 فاكتور باش نبدا بالان تيجي راسين دو 1 plus t plus t au carré plus quoi racine de 4 facteur de quoi de 1 plus t sur 2 plus t carré sur 2 صحيح ولا؟ وي فوالا شو علاش طلعنا 4 فاكتور؟ خاطر راني في الفورمولا عندي 1 بلس كالك شوز دونك لازمني نخرج حاجه معناها فوالا كيما عملنا بكري هكا 3 عملنا خرجنا 3 وطلعنا لين دو 3 هذه نجم نحطوا حدها راسين دو 4 قداش؟ 2 دونك هذه شو مشكل دونك تيجال à quoi hein تيجال à racine de 1 plus t plus t au carré plus 2 fois شنو 1 2 fois racine de 1 plus t sur 2 plus t carré sur 2 واضح؟ إيمان واضح؟ خرجتك الدو راسين دو 4 رديتها 2 وكاو اي باهي اسمع توا هذه نسميها
هذه 1 plus quelque chose. هذه نسميها U1 وهذه نسميها U2. U2 وبعد تنعوض. وقت اللي ديجا وقت اللي تي elle tend vers quoi هي تي elle tend vers 0 وفي لينونسي عطاني تي elle tend vers quoi في 0 بلس نخدم هنا 0 plus 0 moins. دونك ال U1 اللي هي تي égal à t plus t carré هي بتبعتها elle tend vers 0 دونك نجم نطبق اني الديفلوبمون ليميتي هذايا نتاع ال U1 شو اللي عندي راسين دو 1 بلس U1 تيجال شنو؟ ما احنا قلنا تيجال 1 plus U1 la puissance 1 demi. Plus 1 demi U1 moins 1 sur 8 U1 au carré plus θ de U1. نفس الحكايه لنا لل U2. U2 égale à quoi là? Égale à t sur 2 plus t sur 2 plus t carré sur 2. وهكذا ديجا نجم نشوف اللي وقت اللي t elle tend vers 0 U2 هي elle tend vers 0. Donc je peux appliquer la formule z de racine de 1 plus U2 est égal. هي بيدها نفس الفورمولا ما هذه شويه U2 est égal à 1 plus n demi U2 moins 1 sur 8 U2 au carré plus θ de U2. واضحه. نجي ديريكتومون نعوضهم لنا هكا عندي تو لي فورمول نعوضهم لنا وجوست نعوض ال U2 بالكريتور نتاعهم العادي. داكا. دونك شفت تولي هذه شنو هي فيت اللي خرجنا منها هذه هي تي اف دو 1 sur t ها. اي تي اف دو 1 sur t فوالا. دونك لنا qu'est-ce que je vais trouver. سي جوست حاجه بالي. قولي. شنو الفرق معناتها كي احنا نحسب الديفلوبمون ليميتي معناتها 1 0 بلس ولا 1 0 موان؟ في الزيرو موان ما عندكش الحق تدخلك الراسين دو تي كاري. كان في البوزيتيف هكذاك الدو اللي رديناها تي معناها كتي رديناها راسين دو تي وكاري طول خاطرها بوزيتيف. في النيجاتيف حاجه اخرى. تو في النيجاتيف نوريك الفالور كيفاش تخدم. فهمت كيفاش؟ هذا احنا خدمنا في الكا بوزيتيف دونك تنجم انت دو تردها سي بوزي 4 راسين دو 4 وكاري دونك تولي راسين دو 2 وكاري تقعد كيما هي. في النيجاتيف فما سيني موان يدخل. داكا. فهمنا؟ وي. باهي. شو اللي عندي دونك لنا؟ اسمع توا لنا هذايا دونك لنا باش نجي جوست نعوض قلنا ولا عندي تي اف دو 1 sur t est égal à quoi؟ تعوض الاولى اللي هي شنو هي 1 plus 1 demi U1 plus 1 demi de quoi? De t plus t carré. صحيح ولا؟ moins 1 sur 8. قاعد تعوض لنا. عوضت هذه. تو باش نعوض هذه. مو في الفورمول هذه ولا؟ moins 1 sur 8 شنو؟ t plus t carré اللي هي U1 au carré divisé sur on va diviser c'est bon هي ديجا حاضره moins 1 sur 8 باهي بلس توا باش نعوض لنا 2 فوا شنو نعمل الكروشيه نتاعها توا هذه الفورمول هذه باش نعوض لنا تيجي 1 plus n demi U2 اللي هي شنو هي U2 t sur 2 plus t carré sur 2 هكا ولا moins 1 sur 8 U2 au carré هذه لنا تاع t
sur 2 plus t carré sur 2. Voilà. هذه قداش بوسونس نتاعها au carré. اللي هي هذه لنا. بلوس تيتا دو تي كاري ها تيتا تي او كاري. تو باش نفرس. فهمت كيفاش عملت؟ نسكر الكروشيه لنا. نسكر الكروشيه الكبيره نتاع 2. انا عوضت الفورمول هذه نتاع اليو 1 عدلنا. وبعد عوضت نتاع اليو 2 جوست زدت 2 خاطر عندي فوا 2 لا ما ننساهاش. برشا اكريتور يمانا اما برشا اكريتور مي هذاك هو لازمك توسع بالك على الاخر دونك اليوم تنعاودهم خاطر تحس يلزمني نعاود مش اي ما من شدوا لي اليد. باهي اسمعني ايجال كوا تي اف دو 1 sur تي ايجال كوا. باهي هات نحل وننشر تي ايجال 1 plus n demi t هيك ولا؟ plus n demi t au carré لنا ولا لا؟ c'est bon؟ oui. هذه مو a plus b au carré من نعرفوا كان الأولى t carré. على بعد كلها باش تفوت هي plus t carré sur 8. Oui. هات ننشر فرد مرة 2. 2 fois 1 plus 2. هات نكلكل هذوما بعد اللي تو ننشر 2. مو ان دومي ونضرب فوا 2 كيكا باش تنحى ان دومي وتقعدوا هذوما مسيبين وحدهم بلوس تي سور 2 بلوس تي كاري سور 2. باهي وهذيا موان وهذه 1 sur 8 وتضربها فوا 2 مش تقعد موان 1 sur 4 ها؟ موان باهي خليها 1 sur 4 باش نكتبها لنا. وهذه ما باش ناخذ تيرم الاول وكهو كالعاده تي سور 2 نحطو كاري خاطر البعض باش يفوت مو تي سور 2 بلس تي كاري سور 2 لو تو كاري عندي بويسونس لنا. التيرم الاول هو باش يولي تي كاري سور 4. وهذه 1 sur 4 fois t carré sur 4 شو تولي؟ t carré sur 16 4 fois 4. Oui. فوالا دونك هذه باش نفسخها. نجم انت بعد ثبت في عقلك في الكالكول بلوس t carré sur 16 فوالا بلوس كملنا بلوس تيتا دو تي au carré égal. حطوا لي كونستانت وحدهم توا 1 plus 2 ça fait 3. باهي توا باش نحط ما قلت لي كونستانت هاكا لي كونستانت هذه توا لا فيهم تي وحدهم هذه 1 demi de t وهذه 1 demi de t باش تعطينا t. Oui. Plus t. معناها بلوس تي توا اللي فيهم تي كاري عندي ان دومي تبعني مليح ان دومي تي كاري وعندي ان دومي تي كاري معناها باش تعطينا لنا تي او كاري خليهم هذوما ننساهم. عندي موان تي كاري موان تي كاري سور 8 و تي كاري سور موان تي كاري سور 16 كل واحد لو ما قامتش مش تولي ما بين هذه وهذه مو هذه موان 2 تي كاري سور 16 وهذه موان باش تعطينا موان 3 تي كاري سور 16 صحيح ولا؟ وي. وهذه كي نحطها 16 تي كاري سور 16 ما عندي تي برا 16 موان 3 قداش؟ 13. حياتي دونك في الاخر شنو باش تلقى بلوس 13 تي كاري سور
16 plus θ de t carré. Normalement, on va faire la faute. T f de 1 sur t. زلقة فلقة لنا. زلقة فلقة. Voilà, les développements limités. فانا voisinage. لقينا هذا شنو؟ 0 voilà. هذايا en 0 plus. صحيتك زيرو بلس. باهي توا في زيرو موان نتصور باش ناخذ عكس هذه برك. en 0 moins. اسمعني هات ناخذ par exemple t est égal à moins 2. اسمعني t égal à moins 2. moins 2 نجم نكتبها est égal à moins 2. moins 2 نجم نكتبها هي est égal à moins racine de 4. Oui. Hein? Oui. Quelqu'un. Racine du 2 moins 2, oui. Okay. C'est égal à moins racine de 4. Au moins racine de 4. Autrement, عبارة t واللي est égal à quoi? Est égal à 2 racine de 2 au carré. ولا تنجم تردها racine de moins 2 au carré. اسمع وعندي موان لنا موان معناها اوترومون تي نجم نردها تي ايكال موان راسين دو تي او كاري. صحيحه هذه؟ هذه صحيحه. معناها اني ريالمون لو كان نرجع للباساج اللي عملته مش نعاود نخدمها اما جوست باش نرجع للباساج مو بيك اللي ضربت في راسين دو تي كاري نعوضها بالمو. اي اني لنا واليوم باش نضرب في باش نضرب لنا في الموا. صحيح ولا؟ عندي لنا سيني موا باش تزاد باش نكتبوها ما باش وعندي موا لنا قلنا ولا؟ وعندي لنا موا خاطر في الزيرو موا. وي. دونك بكلها باش نضرب في الموا خدمه الكل باش تعاود ما نعرفش نعاودهاش اللي تعاود. اما اون زيرو موا تولي كلها في الموا دونك باش تولي نفس الديفلوبمون ليميتي اون زيرو موان شنو باش تولي؟ تي اف دو تي شنو باش تولي؟ موان 3. حياتك فهمت العمليه ولا؟ وي فهمت. اف دو 1 سور من غير ما نضيعوا الوقت نقعد نعاودوا في الخدمه دونك باش تولي تيقال موان 3 موان تي موان 13 سور 16 تي كاري بلوس تيتا تي كاري بلوس تيتا تي كاري. تيتا ديما تزاد تكتب كيما هي فهمتها؟ هذه معناها كيفاش نخدم في الزيرو موان. واضحه؟ sans que je fais le travail. جوست ناخذ ديفلوبمون ليميتي هذاك ونضربه في السيني موان. كان انت تحب تحط بارونتيز تنجم تحط بارونتيز باش تبدا واضحه العمليه. تحب نحطوها بالبارونتيز خير تولي موان لنا بارونتيز لان كل هذه تولي بلوس تولي بلوس وك عندي موان على الكل. كيف سي بون كيف جوست باش تفهم احنا جوست ضربنا في الموان كي تجي ترجع بعد. Donc, il a pris, nous a demandé de terminer le développement limité. Voilà. Alors, en 0 plus, en 0 moins, de t, f de t. On déduit que la courbe de f admet une asymptote au voisinage de moins l'infini, en voisinage de plus l'infini et moins l'infini. On dirait que la courbe f admet une asymptote au voisinage de moins l'infini et au voisinage de plus
l'infini. Donc, la courbe admet une asymptote au voisinage de moins l'infini plus l'infini. Termine la position de la courbe par rapport à l'asymptote. Donc, là, on est censé de calculer la limite de quoi? On a donc limite de f de x sur x. On dit le courbe. Donc, ça revient à calculer, la troisième question. On a limite de f de x sur x. Pour que les x tend vers plus l'infini. Et dit qu'il n'a pas constante. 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 Je conclue. Et les f admet une simple on peut conclure f admet un asymptote au voisinage de le voisinage de plus l'infini ou moins l'infini. فهمنا شو مش نعملوا توا؟ باش نعمل ليميت دو اف دو اكس سور اكس ونشوف اسكو تعطيني كونستانت ولا في البلوس انفيني. اسمع وقت اللي نبدل يعني اون بوز كوا ان فيت حاب نرجع للفوازيناج دو زيرو اون بوز تي تيغال 1 سور اكس تيغال 1 سور اكس سور اكس معناها الاكس شنو تولي؟ اكس تولي تيغال 1 sur t, hein? Oui. Ben, au niveau de calcul de ces limites, je dois les limites de quoi? F de x, je dois les limites de f de. نعوض x بالفالور نتاعها en fonction de t. 1 sur t ولا؟ Oui. وناخذ ال 1 sur x هذيا ونعوضها بالفالور نتاعها، باش نعوضها بالتي. Je dois les limites de t, f de t. اللي هي عندنا comme développement limité t, f de t صحيح ولا وقت اللي t elle tend vers 0 هذه مش طلعناها توا؟ Oui. طلعناها اللي هي تيجال voilà تيجال quoi؟ تيجال 3 plus t plus 13 sur 16 t carré. المعبر لا هذيك في الزيرو بلس يعني توا حاجتي في الزيرو بلس. تيجال شنو قلنا 3 plus t plus 13 t au carré sur 2 plus θ 2t au carré. معناها حاجتي بالليميت نتاع هذه كان جو شيرش ا كالكولي لا ليميت الليميت نتاع هذه وقت اللي t elle tend vers 0 مو هذه 0 وهذه 0 وهذه بتاعتها 0 égale à combien? Non. Égale à 3. ممكن 3 خاطر هما زيروات يوليو. وكي نعملها au niveau de تخليتي elle tend vers 0 moins. شنو تولي؟ de t f de t نفس الحكايه نفس الترانسفورماسيون. هي ليميت دو كوا؟ وعندي موان لنا 3 plus t plus 13 t au carré sur 2 plus θ t au carré. هذه الكل وقت اللي t elle tend vers 0 moins. هذا 0 plus لنا. كي باش تعوض لنا وهذا ديجا يولي 0 لنا بالزيرو وهذا 0 وهذا 0 واش تقع؟ طبعا تيجي موان 3. شنو الكونكلوزيون تاعنا؟ limite en 0 égale à moins 3. En fait, est égal à fait 0 moins est égal à moins 3. Donc, fait 0 plus est égal à plus 3. Donc, je n'ai une conclusion. F admet
إذا كان نرجعها en fonction de x, et les limites de f de x sur x, pour que x tend vers plus l'infini est égal à 3, d'accord là, ou limite de f de x, on a une transformation en fonction de t, là, pour que x tend vers moins l'infini est égal à moins 3. هذه شنو هي الكونكلوزيون الاخرانيه من الكل؟ معناها عندنا كونكلوزيون الاف هذه معناها الاف ادمين une asymptote au voisinage de plus l'infini, voilà. Une asymptote au voisinage de plus voisinage de plus l'infini هذه بالنسبه للبلوس l'infini ونفس الحكايه لما الاف admet شنو une asymptote au voisinage de moins l'infini. الاسيمبتوت هذيك كيفاش باش تكون؟ قلنا احنا في نرجع نصور الكور باش نجم نفهم الكومبورتمون تاعها. دونك هذه في الوزناج دو موان انفيني. واذا كان جيساي دو ريبريزونتي لا كورب شوف كيفاش الكومبورتمون تاع الكورب في البلوس لانفيني وفي الموان لانفيني. في الموان لانفيني إذا كان عندي هيك فوالا هذه هيك هذه هيك مثل هذه 3 وهذه موان 3 هذه تمام. هذه إيكغيك إيكال 3 ولنا إيكغيك إيكال موان 3. إذا كان j'essaie de représenter la droite هذه هيك j'essaie de la représenter comme ça هيك الدروات هذه Y إيكال 3 وهذه Y إيكال موان 3 à peu près. وقت اللي X تمشي للبلوس لانفيني شنو قلنا؟ X elle tend vers plus l'infini. باش نلقى روحي عندي اون اسامبتوت هكا باش تقعد اكس سور اكس elle tend vers tout قلنا على بالك شكون عندي اون اسامبتوت كوم سا قلنا شكون عندي اون اسامبتوت فهمنا؟ وي. دونك هاكا عندي دوز اسامبتوت واحدة في البلوس لانفيني واحدة في الموان لانفيني. اوكي هاكا ديجا استعملنا ديفلوبمون ليميتي ديتيرميني لا بوزيسيون دو لا كورب بارابور على اسامبتوت. قلنا ريالمون باش تكون كيفاش باش تكون او دي sous la au-dessus là courbe نتاع سي دو اف je dis F au-dessous sous de asymptote ولنا في البوزيشن هذه au-dessus سي دو اف اي او dessus de
لا سامبل لا سامبل اوكي هي جوست ابوبري جوست بعد ثبت في الايكواسيون تاع الاسيمتوت وكاو خاطر يعني حطيت ابوبري اما جوست هي اسكو ناخذها كيما تانجونت البارتي الاولى ا اكس يقال ا اكس بلس بي والا جوست ناخذ الليميت هذيك لقيتها الليميت دو اكس سور اكس اوكي فوالا دونك هيك نكونوا احنا شو عملنا ندير لا بوزيسيون دو لا كور بارابور للسيمتوت طلعناها والخدمه الكبيره في الدوزيام كيستيون on détermine le développement limité, f 0 plus ou 0 moins de t, f de 1. هذوما سي سون دي ديدكسيون ما حتى كان عملنا بتيت انا ديمارش صحيحه معناها بعد نثبتوا منها باهي فوالا هيك نكونوا كملنا دونك ليكزرسيس نيميرو 6